بنسأل كتير عن قضية إيش طقطقة الرقبة وهل فيها إيجابيات. لا، السلبيات تاعتها عالية جدا، ممكن ينتج عنها ضغط على العصب ما بين الفقرات أو تمزق في الشريان المار ما بين الفقرات الرقبية، تؤدي إلى تجلط ينتقل إلى الدماغ مع جلطة دماغية. فأنا بنصح بعدم طقطقة الرقبة بسبب السلبيات العالية لهذا التصرف. سلامتكم.